ليش هاي ساعتك؟ ساعتي هاي 30,000 مرهمتها ويا. 30,000 شنو؟ دينار، بس انطاني اياها ب20,000، يعني نص ساعة انا اقول له. تعاملين نص ساعة على 10,000؟ ساعتك ب 30,000 دينار عراقي. لا شلون ياسر؟ ها؟ لا شلون؟ 10,000 غير توصلك للبيت. زين okay، انت تفكرين توصلين البيت تاكسي راحة ورجعه وتطلعين. وغير ما عندي، بس هاي ال 10,000 كفيلك محمد والله. عندك بس هال 10,000 بقت؟ أيوة. وشنو مجبوره تشترين ساعة؟ يعني هي هال 10,000. اشوف بيها ساعة تليفوني طفى. والله انت بمكان وتليفونك طفى شحن. هيك عندك الوقت مهم؟ الوقت مهم، انا علموني الوقت. من علمك الوقت مهم؟ أنا يعني فكرتي عن الوقت وفكرتي عن انه الحياة دراستها اكثر برا العراق.